اتمنى من اخواننا الخليجيين ان يجون يشوفون كرم اهل البصرة واهل العراق. شوف، اول مرة اشوف بلد تسكر فنادقها. انا جاي البطولة، بس البطولة اللي هي ترجع الوحدة واللحمة العربية والصف العربي، وحنا كسعوديين صراحة يعني كحكومة وشعب، اقسم بالله ان نودكم ونحبكم ونحترمكم ونجلكم.